لا تظن الرزق هو رزق البدن، رزق البدن يزول والإنسان سيموت وماله سيتلف، الرزق رزق القلب. من جعل الله غناه في قلبه فهذا هو المرزوق. ولهذا أذكر قول الله تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى، أكمل الآية، فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ما قال فلنعطينه مالا كثيرا، نحيينه حياة طيبة يكون مسرور القلب مرتاح البال مطمئن النفس، ولو كان لا يأكل في اليوم والليلة إلا مرة واحدة فهو مسرور مبتهج. هذه الحياة حياة طيبة.